هما البارساويين. ها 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 ها، دابا نضحك. اي مدريد خسرات مع الباير. الباير راه bonne équipe. خسرنا ب2-1. الماتش كان غيسالي تعادل ولا كانت الريال غتربح. باير bonne équipe. البارح شفنا برشلونة اخويا كتعذب صراحة. برشلونة في الشامبيونز ليغ مغاير عن الدوري الاسباني. Coup franc ضربها الفاريس، راه شي حاجة الهربه. كانوا كيضحكوا لنا على ديكلان رايس، ها هو جا الفاريس، خصها شي حاجة الفري عليها. البيت الثاني سورلوت. اتلتيكو مدريد، الحاجة الوحيدة اللي انايا ما تيقش فيها هو سيميوني، حتى سيميوني ما في ال retour ما نتيقش فيه. سيميوني ما غاديش يلعب كره، غيرجع غير يدافع، وداك الشيء اللي غتبغي البارسا. ولكن الا دخل في الماتش وضرب بيت واحد au départ في ال retour، فنقولوا bye bye برشلونه. ريال مدريد ماتش عندها صعيب وصعيب بزاف في ملعب ديال باير. باير كتلعب كره، عند اللعابه واقفين physiquement، ولكن الا ربحت الريال راه تشامبيونز ليغ ديال الريال. هذه راه هي الحقيقة اللي خصكم تعرفوا. ربحات ريال مدريد تشامبيونز ليغ، ما كاينش اللي غيحيدها للريال. و vamos ريال مدريد.